باش نقصهم، وهذوما باش نعملهم هكا كعابر. كما تشوفوا تنحى الرفيس متاعنا من الطبق بسهولة. ناخدو سكينة بالطبيعة نظيفة وشايحة ونقصو حسب الكبر اللي نحبو عليه. هذايا راهو توا برد تماما، ها هاكا. انا باش نخلي هذوما وباش نوريكم كيفاش باش نقصو، وبعد نكمل نقص الباقي بالطريقة هذه هكا على شكل مقروضة.